السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم المهندس إيهاب سيد Electrical Site Engineer. النهاردة إن شاء الله هنشرح درس من دروس الفاير ألارم سيستم اللي احنا مكملين السلسلة بتاعتها، وهو عن الألارم. يعني إيه ألارم؟ يعني لما بيحصل عندي حريق في مكان ما، وعندي في المكان ده مثلا سموك ديتكتور، يبدأ السموك ديتكتور بعد ما الأشعة بتاعته بتتقطع عن طريق الأبخرة أو الدخان، يبدأ يديلي أمر للفاير ألارم كنترول بانل، أو يديلي إشارة للفاير ألارم كنترول بانل إن أنا عندي حريق في مكان ما. ويبدأ لوحة الفاير ألارم كنترول بانل تدي إشارة للسرينة إنها تشتغل. وطبعا كل ده في لحظات. تدي أمر للسرينة إنها تشتغل. ممكن تكون سرينة، ممكن تكون جرس زي ما انتم شايفين، ممكن يكون ستروب اللي هو بتكون جرس وفي نفس الوقت إضاءة. ده نوع من أنواع الألارم. وزي ما احنا اتفقنا قبل كده إن الساوندر أو الألارم أو البيل أو الهورن أو الستروب حتى كلهم بياخدوا كابل 2 في 2.5. ودي أشكال الألارم اللي احنا شايفينها قدامنا، إذا كان جرس أو إذا كان زي ما احنا شايفين معانا ستروب اللي هو بيدي إضاءة وفي نفس الوقت صوت. طيب نشوف الكلام ده في الرسومات بيكون عامل ازاي، شكل الألارم بيكون عامل ازاي. زي ما احنا شايفين قدامنا مع بعض كده، هو ده دايما بيكون شكل الألارم. إن أنت ممكن تشوفه حتى لو جيت بصيت كده هتلاقي مكتوب عليه SO اللي هو الساوندر. تمام. ده الساوندر اللي هو اللي بيصدر عنه الصوت لو في عندي حريق في مكان ما. طبعا أرجو إنكم تكونوا استفدتوا بدرس النهاردة. درس بسيط جدا لكن مهم جدا جدا. أرجو إنكم تعملوا شير وسبسكرايب ولايك للقناة بتاعتي، ويا ريت وانتوا بتعملوا سبسكرايب تضغطوا على زر الجرس علشان يظهر لكم أي فيديو جديد أنا بنزله. كان معاكم المهندس إيهاب سيد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.